السلام عليكم. تسمعوا فيا؟ مرحبا بكم يا جماعة. باهي، اليوم باش نكملوا في البارتي موتور كون كونتوني. دونك كنت بعثت لكم الحقيقة سيري. باهي السيري هذيك جيسبر انه تكونوا خدمتوا منها شوية، ولا عملتوا عليها طلة. بون عندنا سيري أخرى، خاطر باش نلحقكم مع الجروب الآخر، يعني تكونوا اون فاز مع الجروب ليكسيلون. دونك اخترت انه باش نخدموا سيري متاعهم. قاعدين تسمعوا فيها يا جماعة بالله؟ تسمعوا فيها؟ اوكي باهي. دونك نبداو نخدموا بعضنا. شكون يحب يشارك؟ شكون يحب يبدأ؟ إيمان تفضلي، إذا كان عندك ميكرو يا إيمان. أي سي بون، خدمناها الأخرى حتى في هذه كورب. باهي حكاية لي كورب تنشوفها هذه، نرش مش مشكلة. إيمان تفضلي، إذا كان عندك ميكرو. باهي إذا كان فماش إيمان شوف محمد، تفضل يا محمد. فرنسا. أهلا بك، تسمع فيها؟ Oui, أوكي باهي تفضل يا محمد. إيه قاعد تشوف sur, في الإكران ولا؟ oui, أوكي. sur la plaque signalétique du moteur, on peut lire les informations suivantes. مهم. PU égale à 660 watts, مم. U égale à 200 volts, I égale à 3,8 ampères, N égale à 1000 tours par minute, UE égale à 200 volts, IE égale à 0,2 ampères. بالله سامحني لحظة برك، لحظة، خذ معي لحظة. تسمع فيها؟ جست لحظة. Oui, c'est ça. باهي تسمع فيها؟ Oui. أوكي. باهي أوكي.
نبدا وي. Donc, احنا قلنا sur la plaque signalétique du moteur, on peut lire les informations suivantes. Ok. PE égale à 660 watts. U égale à 200 volts. I égale à 3,8 ampères. Ou N égale à 1000 tours par minute. UE égale à 200 volts. Ou IE égale à 0,2 ampères. قال لي la résistance de l'induit et R égale à 4 ohms. أول سؤال قال لي donner le schéma électrique équivalent de l'induit du moteur. ويحش نبدا. ماشي متكونة من ريزستور وجينيراتور ار فوا اي و او بريم. دونك متكونة من ريزيستانس وشنو آخر؟ جينيراتور مسيو. اوكي اللي هو يمثل شنو؟ فورس الكتروموتريس. كونتر الكتروموتريس تسمى. كونتر اوكي الكتروموتريس. باهي دونك البارتي نتاع لاندوي دو موتور اللي هي لا بارتي شنو اسكو هي البارتي تورنونت ولا البارتي الفيكس؟ التورنون. صحيح بالضبط. دونك نجيو نصوروا لنا. دونك هكا نصوروا السيمبول نتاع البارتي لاندوية. دونك ام عبارة موتور. اوكي وهذه لا تونسيون اللي تتعدى au bord de ce moteur اللي هي البارتي لاندوي عندها une tension grand U وكورون اللي يتعدى في وسطها اللي هو الإي grand I. هذا équivalent لشنو؟ équivalent une résistance هكا ولا équivalent un générateur اللي هو يمثل la force contre électromotrice. هذا الار اوكي وهذا قلنا الجينيراتور. دونك هذه هي لا تونسيون ار اي avec I هو الكورون قلنا اللي يتعدى grand I وهذا هو ال E prime la force contre électromotrice. اوكي وال E prime نعرفوها الكل اللي هي شنو الاكسبرسيون نتاعها اي بلس ار فوا اي. اعطيني الفورمول الاخرى. ان فوا الفلو فوا بيتي تي. صحيح بالضبط. دونك n fois flux fois petit n. C'est bon. وهذه bien sûr la tension grand U اللي تتعدى qui est au bord du parti induit. باهي la force électromotrice ولا هو أصح أنه تسمى force contre électromotrice. باهي la force électromotrice لأنه nominal du moteur E prime égale à شنو؟ مسيو اي. كيفاش؟ مسيو اي بلس ار فوا اي. بالضبط. U plus ولا moins؟ استنى ساعة. استنى. موان مسيو. علاش moins ماهيش plus؟ مسيو مش الاي ايكال او بريم بلس ار فوا اي. بالضبط. دونك تستعمل الواد ماي هذا هو هكا ولا؟ فوالا بالضبط. دونك او بريم ديريكتومون نجمو تحفظوها من غير ما تقعدوا ترجعوا تخدموا الواد ماي ايكال او موان ار اي. حفظوها بالطريقه هذه. اوكي دونك او بريم اذا كان باش نحسبوا الفالور نتاعها او بريم ايكال قداش؟ عندنا كل شيء. 200 الاو قداش؟ 200 الاو 200. اوكي موان ار قداش ار؟ 4 4 فوا الاي قداش؟ 3,8. قداش تجيك هذه او بريم؟ 184,8 184,8 هكا. حسبتوها يا جماعة؟ فما شكون يقول لي مسيو 3000 شنو 3040 يا أحمد؟ حسب en tout cas. باهي بعد الكيستيون اللي بعدها معك محمد. Oui, monsieur. Calculer pour le fonctionnement
nominale du moteur, la puissance PA absorbée. شوف بالنسبة فما شكون قاعد يسأل مسيو ما فتناش شي حاجة، لا ما فات شيء، شو بدينا في l'exercice هذا. B. Calculer pour le fonctionnement nominal du moteur la puissance PA absorbée. قداش la puissance PA absorbée؟ Monsieur, P, P de l'induit ou P de l'inducteur, monsieur. اللي هما Monsieur, إيجال شنو؟ monsieur, U fois I. ديما قول لي grand U و Hey, grand I باش نعرفوا إنه هي la puissance dans l'induit. والأخرى؟ monsieur, ما مبين لنا monsieur لنا. monsieur كتب لنا U fois I plus UE fois IE. صحيح. دونك هذه هي. دونك la puissance absorbée totale égale. بلاي عندي سؤال لنا. بون هو لنا ما قالش. اسكو هذايا excitation indépendante والا aimant permanent؟ Excitation indépendante. علاش؟ monsieur كان جت إيمان برمونال البارتي اندكتور تتنحى monsieur. اي اسكو حكي عليه هو؟ قالش اسكو؟ ما قالش. دونك اذا كان ما قالش الحكايه هذيا il n'a pas mentionné اسكو هو يعني يعني ما قالكش انه هو aimant permanent دونك تاخذه عادي كما يعني العادي اللي هو excitation indépendante. كان جاي aimant permanent يذكر لك يقول لك aimant permanent. فهمتني؟ Voilà. Donc, donc la puissance absorbée totale باش تكون grand U fois grand I plus la puissance absorbée dans l'inducteur ou l'excitateur اللي هي petit U d'excitation l'excitateur fois I de l'excitateur. Ok, اللي هي égale donc la puissance absorbée totale égale عطينا le grand U هي 200 fois I قداش 3,8 plus U dans l'excitateur قداش 200 Z fois 0,2 قداش تطلع هذه puissance absorbée dans ولا total قداش 800. اوكي دونك 800 وات. لأنها نسينا ريت اليونيتي نسيناها علق لي عليها فولت هذه 800 وات. اوكي فوالا. اوكي يعطيك الصحة يا محمد. ايش كاين؟ حد اخر يا جماعة؟ حد اخر؟ ولا اذا كان فما شكون عنده سؤال تفضل يا احمد. تفضل يا احمد حل الميكرو عندك. مش نخدم معك في بالي. اوكي تفضلي. قوي شوية صوتك الخاطر يقول لي انت بعيد عن الميكرو. لا بويسانس بجول بير جول بير جول produit par l'effet Joule dans la rotor. لاحظت حاجة انه البيرت سماها بويسانس خاطر هي réellement c'est une puissance. C'est une puissance perdue. إذا كانش نسميوها بيرت جول فهمت c'est une puissance. هي حتى البيرت راهي c'est une puissance mais perdue. فهمتني ديجا اليونيتي نتاعها شنو البيرت؟ البيرت جول. اي بيرت جول شنو اليونيتي نتاعها؟ يونيتي في بالي تو بالكلام اللي كنت نحكي فيه هاني توا صحيت. دونك بالكلام اللي كنت نحكي فيه توا ظاهر انه هو وات بويسكو نحكيو على بويسانس توا نقول لك بويسانس دونك واضح انه باش تكون وات. سي بون باهي. دونك لا بويسانس اللي هي البيرت جول روتوريك بيردو بار افي جول دون لو روتور بيرت جول روتوريك ايغال قداش ترى؟ ار
اليو فوا الاي او كاري ولا الار اظن نسيتها مش هكا توا. باهي. شوف تحفظ هذه أكثر من اسمك، اسمع فيها. تاخد جول باهي روتوريك إيجال ار اي او كاري. أنا هي الاي، اسكو البوتي اي ولا الجران اي؟ كران اي. جران اي خاطر نحكيو باخد جول دون لو روتور. صحيت. دونك ار اي او كاري. اوكي. بير جول روتوريك دونك إيجال بير جول روتوريك قداش؟ بير جول روتوريك إيجال الار قداش قلنا؟ 4 ار 4 فوا الاي قداش؟ 3 ناخذوا هذه ولا ناخذوا هذه؟ هذيك ثاني الكبيرة خاطر احنا نحكيو على الروتور. دونك 3.8. نعاود نذكر راهو البارتي روتوريك هي البارتي اندوي. اوكي. البارتي الفيكس، اسمعني، البارتي الفيكس هي البارتي ليكسيتاتور اللي هو الاندكتور. تحفظها الحكاية. qui va exciter le parti rotor, qui va l'exciter à tourner. Donc هو l'excitateur. l'excitateur هو الفاعل، هو اللي باش يخلي البارتي روتور تدور. فهمتني؟ دونك l'induit induit ماهوش inducteur، c'est il est induit. صارت عليه l'induction. والinducteur هو نفسه l'excitateur. اوكي. l'excitateur والinducteur هما en minuscule والinduit c'est en majuscule. c'est bon. هو الأكبر. ب دونك 3.8 au carré. بعد هاي قداش نلقاو هذيا؟ دونك بير جول روتوريك إيجال، قالوا لي صحابك 57.76. اوكي. دونك 57.76. شنو اليونيتي أحمد؟ وات. به كمل. ايه بعد بيرت كولكتيف. لي بيرت كوليكتيف. ايه كيفاش نطلعوها؟ مش الكوبل. ركز عاد. هذوما سهلين راهو. ايه السيري هذه على فكرة راهي سهلة، أسهل من السيري الأخرى اللي أعطيتها لكم المرة الأولى. الكوبل فوق أمينكا. هم؟ شو اسمه كوبل تتفكر شنو اسمعني البيرت كوليكتيف؟ تتفكر شنو الفورمول بتاعها؟ سهلة على الآخر. هي الأو فا إي نسيتها. هكا توا البيرت كوليكتيف إذا كانت تعاود تصور البيلون دو بويسونس تلقى إنه البويسونس الكترومagnétique تنقص منها البيرت كوليكتيف باش تتحصل على شنو في آخر لارغ دو بويسونس. باش تحصل على في بالي يعني الكولكتيف تتحصل على الكوبل اوتي. الكوبل اوتي بويسونس ما عادش تحكي على الكوبل، نحكيو بويسونس احنا تو. البويسونس الكترومagnétique نحي منها البيرت كوليكتيف باش تحصل في الاخر على البويسونس اوتيل. دونك خمم بالفاسون هذه. دونك انت اذا كان تو باش نحكيو على البويسونس ولا البيرت كوليكتيف، دونك هي شنو باش تولي؟ معناها تنحي تعمل بويسونس اوتيل موان هكا توا يا اخي شكون اللي اكبر؟ هو شكون اللي اكبر؟ قلت لك البويسونس الكترومagnétique باش نحيو منها حاجه باش نتحصلوا على حاجه صغيره. فهمتني؟ دونك الاكبر هو شكون؟ بويسونس شوف il paraît que انت تفهمها بالتصوير. شوف عندك البويسونس الكترومagnétique باش تنحي منها بيرت كوليكتيف باش تتحصل على اون بويسونس اقل منها اللي هي البويسونس اوتيل. دونك انت اذا كنت تحب تلوج على البيرت كوليكتيف اش تعمل؟ نجمعهم الزوز الاخرين باش نتحصل على بالله هكا تو قلت لك هذه باش تنحي منها هذه باش تحصل على هذه باش تحب تطلع هذيك هاو اش تعمل؟
هذيك نطرحها من الفوقاني باش نلقى البويسونس كوليكتيف هكا بيرت ولا اسمها. دونك تعمل بيرت puissance électromagnétique moins puissance utile باش تتحصل على البيرت كوليكتيف. اوكي اوكي باهي. Donc la puissance ou la perte collective égale direct puissance électromagnétique moins perte collective, moins la puissance utile. Ok? اللي هي عندنا شي البويسونس électromagnétique l'expression bon مش l'expression نحكي لك على الفالور نتاعها ما عندناش. دونك نمشيو نحسبوها. كيفاش باش نحسبوها؟ او بريم فوا فوا اي مش فوا او. او بريم فوا اي. قلت لك باهي مش مشكل. لا puissance utile عندنا ولا؟ لا ما عندناش نعملوا عندنا هاك عطاها لنا ديجا 660 واtt أول حاجة. باهي. donc moins puissance utile. donc هذه donc perte collective. E prime قداش E prime قلنا؟ حسبناها بكل شوية. 184.8. donc 184.8 فوا الإي قداش الإي؟ 3.8 3.8 moins البويسونس utile 660 قداش تطلع هذه؟ donc البيرت كوليكتيف إيجال قالوا لي صحابك 42.24. اوكي donc 42.24. bien sûr l'unité شنو هو؟ وات. فوالا. عندك شي سؤال؟ سي بون. حاول تراجع شويه لي فورمول نتاعك. اسمعني البيلون دو بويسونس راك ناقص فيها دونك لازمك ترجع له. معناها باش نلوجوا على البويسونس يوتيل لازم نجمعوها مش يديك مش لازم نجمعوها. يديك اسمعني عندك هذه لا بويسونس الكترومagnétique هذه الكبيره. اوكي هي في الاخر صحيح موجوده ما هي الكبيره بارابور اللي بعدها نقصد. باش تنقص منها حاجه صغيره اسمها بيرت كوليكتيف. سي اون بيرت باش تخرج باش تحصل على حاجه باش تتحصل الحاجه اسمها بويسونس اوتيل. اذا كان تحب تلوج على البويسونس اوتيل هي شنية؟ دونك هي هذه الا هذه يعني باش تعمل هذه باش تنحي منها شويه باش تلقى هذه. فهمت توا؟ فهمتك. اوكي سهل راهو ما لازمك ترجع. هذا كل فسرته في السيونس الاولانيه كور. يعني كي عديت دوار ونسيت كل شيء حسيت اصلا ما رجعتش. شوف راهو الباك مازال مش واقف على على الدوار واحد برك. على كل حال نحكي باكو مش مشكل. باهي شكون توا؟ رنيم. باهي تفضل رنيم. Salam monsieur. اهلا بك من بعد فادي. تفضلي رنيم. Le moment tu eu des couples utiles. Monsieur عندنا قاعدة تقول اللي ال PU est égal à TU fois oméga. Donc TU est égal à PU sur oméga. Oméga هي 2 n sur 60. باهي اوكي. تحسك سور 60 تقول فيها ماكش متأكدة. باهي. احنا نعرفوا انه المرة اللي فاتت. باهي دونك احنا نعرفوا انه لا بويسونس utile égale à couple fois oméga. هكا ولا؟ دونك ديريكتومون couple utile égale la puissance sur oméga. اوكي l'unité نتاع الكوبل قداش؟ البويسونس قداش والاوميغا قداش؟ نيوتن بار متر. نيوتن بار متر كوبل راهو.
كوبل. نسيت monsieur. باهي صراحة. قلت لكم المرة اللي فاتت، قلت لكم راهو باش تقمروها الحكاية ذي ديما الكوبل هو فورس فوا ديستانس. اوكي، بويسكو هو نيوتن فورس فوا متر. ديستانس. صحيت بالضبط. دونك فورس نيوتن وديستانس هي متر. دونك الكوبل l'unité نتاعو سي en نيوتن متر. البويسانس en وات. الأوميغا شنو اليونيتي نتاعها اللي لازم تكون ديما؟ tour par seconde. بالله ومرة نسمع الأوميغا اللي هي راد par البلساسيون. seconde. سامحني مسيو راد ولا نغزر خاطر الآن راد par seconde. اوكي دونك راديون بار سكوند. اوكي دونك راديون بار سكوند. باهي ديما هذه الأوميغا لازم ديما تكون بار سكوند، لازم. باهي دونك هذيك احنا علاش نقسمو على 60. صحيح بالضبط. علاش وقتاش نقسموا على 60؟ فما حالات ما نقسموش فيهم على 60. شنو هي الحالة اللي ما وقتها هو نقسموش فيها على 60؟ يعطيني حسب هو اللي يعطيني الآن خاطر عطيه لي تور بار مينوت. صحيح بالضبط. إذا كان عطاها لك اون تور بار سكوند اللي هي الكا هذايا والله مش برشا الحقيقة، يعني مش ديما يعطيها لك اون تور بار سكوند إلا إذا كان يحب يحطك في بياج. اوكي ويحب يعرف وقت البروف اسكو جماعة فايقين ولا دايخين، فيبدل لك لونيتي يردها لك اون تور بار سكوند. باهي وقت الناس كل من غير ما تشعر تمشي تقسم على 60 بركو فماش يعني تي با اوبليجي وقتها على خاطر هو ديجا محطوط وقتها اون تور بار سكوند. مي قلت راهي مش ديما يستعملوها، كان كي يحب يشوف البروف اسكو التلامذه فايقين ولا باهي. هذه حط على جنب الساعه. دونك احنا لونيتي نتاعنا الان سي اون تور بار مينوت، دونك باش نحبوا نردوها اون تور بار سكوند خاطر احنا شنو نقسم على راديو يعني شنو الاوميغا هي؟ الاوميغا هي 2 بي فوا ان هكا ولا 2 بي فوا ان باش نردوها اون راديون. والان هذيك اذا كان هي اون تور بار مينوت لازمنا نقسموها على 60 باش نردوها راديون بار سكوند. واضح؟ دونك نضربوها في 2 بي باش تولي راديون ونقسموها على 60 باش تولي بار سكوند ما عادش تولي بار مينوت. هذا هو. دونك احنا الان عندنا لنا سي اون تور بار مينوت، دونك لازمنا نقسموها على 60. دونك بي او sur 2 pi n sur 60. Avec le n اللي عطاها لنا c'est en tour par minute. واضح توا؟ أي واضح. دونك نكملوا هذه قداش؟ فادي يسأل فيه مسيو كي يعطيني بالسكوند، تو برك كنت نفسر فيها الحكاية هذيك. قلت راه إذا كان باش يعطيها لك بالسكوند تي با اوبليجي باش تقسم على 60، أما في الكام تاعنا هذايا عطاها لك en tour par minute، دونك وقتها تي اوبليجي باش تقسم على 60. تفضلي. ب 660. اوكي. جست قاعد نجاوب عين على الورقة وعين على لي كومونتير. باهي دونك بي او سور 2 بي ان سور 60 قلنا بي او قداش هي؟ 660 160 سور 2 بي فوا ان قداش الان؟ 1000 1000. اوكي سور 60 قداش تطلع هذه؟ دونك كوبل utile égale 6,3. فهمتش منين 12,6 donc 6,3 donc 6,3 bien sûr الكوبل شنو اليونيتي نتاعو رنيم؟ نيوتن متر. فوالا. باهي السؤال اللي بعده. le rendement اللي هي Non. PU sur puissance absorbée totale. Voilà, donc le PU على rendement باهي donc le rendement égal الحاجة الأخرانية la puissance اللي في السورتي على البويسونس اللي في اللونطري. la puissance اللي في السورتي هي شكون؟
sortie اللي هي ال PU PU sortie PU البويسونس اللي في الانتري والentrée هي la puissance absorbée totale صحيح PA بالضبط PU sur PA مش أي PA la puissance absorbée totale totale إذا نحكيو لنا à excitation indépendante donc le rendement égal مسيو قداش بلي ديما نغلط فيه يعني فاست هيك البويسونس ابسوربي توتال يعني مسيو ما نحسبش معاهم البويسونس نتاع ذيك البيرت جول يعني جوست هذيك البي ا توتال اليو فوا اي بلس ار فوا بلس بيتي تير فوا بيتي اي يعني نتاع الاندوي الاندكتور كهو والا ندخل فيها لا بويسونس البيرت جول فهمتني شو نقص مسيو باهي هاني نفهم فيك أي أما جوست كلامك ماهوش لوجيك تعرفش علاش توا تحكي على بويسونس ابسوربي وفي نفس الوقت تحكي على بيرت ما تقابلش الحكايه اسمها بويسونس وقتك ابسوربي يعني في هاك لونتري قلت ماك البيرت مسيو يعني عندها لا قلت توا او باش نفسر لك بالباهي باش تفهمني قلت راهو البيرت سي اون بويسونس مي سورتي يعني ديجاجي بيردو سي اون بويسونس بيردو قاعد تفهم فيها هي الهيئه نتاعها لا فورم نتاعها الشكل نتاعها ما نعرفش الاسم نتاعها اللي تحب عليه هي سي اون بويسونس تاخذ شكل نتاع بويسونس ديجا لونيتي نتاعها سي ان وات واضح نحكي على البيرت هالبويسونس هذه بيردو قاعد تفهم فيها اي نفهم بون ولا باهي فما حاجه اخرى اسمها بويسونس مي ابسوربي c'est une puissance qui entre l'autre c'est une puissance qui sort اوكي واضحه توا الحكايه باهي اي نعاود لك قلت لي انت مسيو شنو هي البويسونس ابسوربي توتال البويسونس ابسوربي توتال اذا كان عندك الموتور نتاعك ا اكسيتاسيون انديبوندونت يعني موجود l'induit ou l'inducteur اللي هو l'excitateur في شكل بوبيناج يعني فما كورون يتعدى فيه دونك موجود كورون واضح دونك فما grand U fois grand I وفما petit U اللي هو U excitation fois I d'excitation خاطر I موجودة واضح توا الحكاية يعني نجمعوهم زوز مع بعضهم بارتي دو لاندوي والبارتي نتاع الاندكتور اذا كان ايمون بيرمانون اللي هو في الاكزرسيس 2 ما عادش موجود البارتي الاكسيتاتور تقعد لنا كان صحيح تقعد لنا كان البارتي اندوي اوكي هذا هو مي روندمون دونك ايغال البويسونس اوتيل اللي هي 660 sur la puissance absorbée totale قداش 800 800 والله 12 800 voilà donc 800 donc rendement égal قداش تلقاوها 825 donc 0.825 باهي donc rendement égal 0.825 هكا باهي إذا كان يقول لك le rendement en pourcent fois 100 صحيت لازم تضربها في 100 دونك قداش تجيك 82.5 فوالا وتزيد بورسون كم هذه عندك شي سؤال رنيم؟ لا واضح مسيو عايشك اوكي يعطيك صحة حد آخر يا جماعة قلنا شكون احنا فادي جو فادي هنا أنت بي فادي بكش هزيدك يا فادي باهي اوكي مريكل شوفوا عزيز تفضل عزيز سلام مسيو اهلا بك باش نكمل معاك مسيو من السؤال اوكي اي مثال شيء اما عجبني الكومنتير نتاع فادي قال لي مسيو الله غالب ما نجمش نتكلم فهمت احتفلت يا جماعة اسمعني باش نسكر الميكرو عندك فما يحس عندك يبارك عاود زادوا محتفلين سي بون مسيو سي بون مريك باهي باهي اي سي دي
نمشيو لإكزرسيس 2 ديريكت. قال باهي. لي ساهلة السيرية دي ساهلة على الآخر. قال لي توا écrire la relation entre la tension U et le courant I. قبل كل شيء خلينا نقراو ساعة. قال لي le disque du lecteur du CD-ROM est entraîné en rotation par un petit moteur à courant continu à aimant permanent. le CD راهو قال لك يدور موتور صغير، تعرفوا من الحكاية هذوما نورمالمون، موتور صغير موتور à courant continu à aimant permanent. اوكي الموتورات الصغار. واضح. En vitesse normale du lecteur, on a relevé pour l'induit du moteur U égale 13,5 volts, I égale à 3 ampères, N égale à 6000 tours par minute, ou le grand R égale à 0,1 ohm. Dessinez le schéma du modèle équivalent à l'induit du moteur. توا شوف شي كيف يتبدل السؤال الأول بالضبط. مسيو؟ البارتي الاندكتور تنحى. باهي. partie inducteur, mais هو لنا شنو قال لي؟ dessiner le schéma du modèle équivalent à l'induit du moteur. اي شوف شي كيما يتبدل هنا. سؤال نفسه مسيو باش ترسم تاع الاندوي شو نفسه اي موتور الاندوي مش باش وبعدين يتبدل. مش الاندوي يتبدل. مش باش يتبدل، الاندكتور هو اللي باش يتنحى. باهي واضح. على كل حال جست لنا يذولي استنى مش محطوطة. خدمناه ديجا مسيو مش سيري محطوطة في الاكزيرسيس اللي قبله نفسه بالضبط. باهي مش مشكل، مش باش يتبدل يعني. écrire la relation entre la tension U et le courant I. La relation entre la tension U et le courant I. بس القاعدة نتاع شنو هذه نتاع أي حاجة معناها جوست نبين الأو والإي هي البيسونس ماشي هي أو فوا إي. اي نجم نقولوا بيسونس في الاندوي هي أو فوا إي. شوف توا باش نحكي صحيت بالضبط، مي توا ما نقولوش بويسونس دو لاندوي عاد. هذايا ايمون بيرمانون، دونك شنو يولي؟ ما عادش نحكيو على بويسونس اندوي، نحكيو على بويسونس ابسوربي توتال ولا ابسوربي. فهمتني علاش؟ بيسونس ابسوربي صحيت علاش؟ خاطر لا بويسونس ابسوربي توتال كلها هي ولات متمثله كان في لا بويسونس ابسوربي دون لاندوي. فهمتني؟ دونك نجمو نختصروا الحكايه هذه نقولوا بويسونس ابسوربي ولا ديريكت نجاوبوا على السؤال هذاك. احنا نحبوا نطلعوا اون ريلاسيون بين الاو والاي، نحطوا U égale puissance absorbée totale إذا كنت تحب sur I. هيك ولا؟ باهي عندنا اكسبرسيون أخرى تربط ال U وال I اللي هي الأو بريم مسيو بالطبيعة. دونك أو بريم يقال أو موان ار فوا إي. باهي احنا ماناش نلوجوا على الأو بريم، نلوجوا على شنو؟ هو يحب يصير حاجة فيها الأو والإي بروفيسيونيل مع بعضهم، معناها عندهم علاقة مع بعضهم. كان في البيسونس فهمتك. معاك ما نحكي لك، قلت لك يعني نبداو بالأو U إيجال. فهمت؟ باش تولي بيسونس ابسوربي توتال هي او فوا اي سور اي. انسى البويسونس ابسوربي، ما عادش تحكي لي عليها. شوف انت بكري قلت لي او بريم ايجال او موان ار اي هيك، ولا انت حافظها حفيظه صحيحه؟ صحيحه ما قلتلكش حتى شيء، قلت لك جوست تبدا لي بالاو باش تعوضها، ما تبداليش بالاو بريم. فهمتك تولي او بريم بلس ار فوا اي. صحيت او بريم بلس ار فوا اي. كاو هذا هو يعني فما دو ريلاسيون حبيت نوصل لك. فهمتك. باهي توا قال justifier que pour ce type du moteur fonctionnant à flux constant, les relations donnant la force électromotrice ou la contre-électromotrice E' et le moment TE du couple électromagnétique peuvent s'écrire E égale à K fois oméga et TE, le couple électromagnétique, égale à K fois I. Précisez les unités employées dans ces relations. هو الكوبل اوتيل مش هي البيسونس. استنى لحظة، باش نبداو بالوحدة نقسموا الكيستيون على دو بارتي. قال لي راهو باش نبداو بالساعة قال لي لي ريلاسيون
يعني on doit justifier que les relations نتاع ال E E' اللي هي نفس ال E وال TE s'écrivent de cette forme. OK. نبداو بالأولانية ساعة. On va la montrer ومن بعدها نمشيو للثانية. باهي. الأولانية كيفاش ساعتيني l'expression بتاعها. نكتبوا E' égale grand N fois le flux fois petit n. صحيح بالضبط هذا هو. Donc وال N fois le flux هي constante تقعد كان N. بالضبط. Donc grand N fois le flux fois petit n. باهي. احنا شنو اوبجيكتيفنا؟ اوبجيكتيفنا يا عزيز انه باش نظهروا لوميغا. هكا ولا؟ مش هكا في السؤال اللي بعده ولا؟ في الكوب لا عاد هوا. لا عاد تعرف اوميجا. فهمتك. احنا اوبجيكتيفنا مش نحبوا نظهروا لوميغا. هكا ولا نحبوا ليكسبرسيون تاع الاو بريم تتكتب ك فوا اوميغا حاجه فوا اوميغا افيك ك سي اون كونستانت. فهمت. اوكي باهي. اعطيني باش تفهم الحكايه وهذا اللي لازمك تخمم فيه اون كا او نسيت ولا حاجه. تقول انت لوميغا l'unité نتاعها سي اون راديون بار سكوند. نعرفوها الحكايه هذه. والان عطيتها لكم كفورمول قلت لكم راهو او بريم ايغال ان فوا الفلو فوا ان افيك ان شنو لونيتي نتاعها؟ قلت لكم عليها الحكايه هذه. تور بار سكوند. صحيح تور بار سكوند. اذا كان نحب نوصل للأوميغا اللي هي اون راديون بار سكوند شنو نعمل للان؟ دو بي. صحيح نضربها في الدو بي. وانت اي حاجه اي عدد باش تحب تحافظ عليه ضربته في حاجه اخرى لازم تقسم عليه هو نفسه باش يقعد عدد كما هو ما يتبدلش. انت ضربته في الدو بي اوكي مي لازمك تقسمه على الدو بي باش يقعد العدد نفسه. صحيح الفورمول تقعد صحيحه خاطر الفورمول تقول لك ان فوا الفلو فوا ان تقولكش ان فوا الفلو فوا ان فوا دو بي. فهمت شنو نقصد؟ دونك لازم نقسمه على الدو بي كما ضربناه في الدو بي. دونك نقسمه على الدو بي. اوكي دونك باش تتقسم لي على دو بارتي. بارتي هذه وبارتي هذه. البارتي هذه هي الأوميغا والبارتي هذه هي الكا. واضح توا؟ واضحة. دونك الأو بريم إيغال كا فوا أوميغا avec le K c'est une constante, le E' c'est en volts ou l'oméga l'unité نتاعو شنو؟ radian par seconde. راديون بار سكوند. C'est bon. واضح. Ok. Avec K نجمو نكتبو avec K égale قداش قلنا N sur 2pi. هكا ولا؟ اللي هو زاد في نفس الوقت إذا كان نحبو يعني باش نحبو احنا بخيتو نطلعوا يعني اليونيتي نتاعو. هو شنو الكا هذه؟ ما قلنا احنا هذه هي الكا. إذا كان نحبو نطلعوا الكا هذه نعملو او بريم سور ان فوا دو بي. ان فوا دو بي اللي هي شنو؟ دونك او بريم سور فولت على اوميغا. اوميغا. او بريم سور اوميغا. دونك الكا هي او بريم سور اوميغا. هذه الكا هي او بريم سور اوميغا اللي هي في نفس الوقت ان فوا الفلو سور دو بي. دونك او بريم سور اوميغا. دونك شنو طيح هذه اليونيتي نتاعها؟ فولت سكوند موان 1 ماشي. دونك فولت سكوند مش فولت سكوند موان 1 فولت اليونيتي نتاع راديون شنو؟ مش هي الفولت على سكوند شو لي فولت سكوند موان 1 اليونيتي نتاع الكار. استناني لحظة برك توا اليونيتي نتاع الأو بريم هي فولت هكا ولا؟ سور الأوميغا هي راديون بار سكوند. شنو فولت سكوند موان زعمل؟ مش هكاك والا تكتب فولت سكوند موان 1 كي تطلع هي من الفوق نفسها معنا نفس الكتيبة. لا عاد كان تحب تعمل كيك لي شوف تولي فولت سكوند فيها راديون موان 1. هيك إذا كان تحب تحكي بالصحيح
فهمتك. باهي على كل حال مش مشكلة. نكملوا احنا البارتي الثانية. دونك هذه البارتي الأولى. اوكي. توا البارتي الكوبل الثانية تو الكوبل كيفاش؟ نحطوا تي او هي بي او ام سور اوميغا، بي او ام سور اوميغا. والبي او ام هي او بريم فوا اي. مهم. ومن بعد تاني نحلو الاو بريم مسيو باش تصير سامبليفيكاسيون بال باهي آه، باهي ما تنساش اوبجيكتيفنا انه باش نظهروا الاي. الاي. فهمتني؟ يعني باش عبارة كأنك باش تعمل باش تحسب الكوب الكترومغناطيسيك اون كونستانت فوا اي، يعني باش فوا اي. تخلي الاي وحدها مش معها حتى شيء، عبارة واضح مسيو. كونستانت فوا اي. باهي احنا البويسونس الكترومغناطيسيك هي شنو؟ او بريم فوا اي او بريم فوا اي سور اوميغا. هكا ولا؟ ترى احنا هذه مسيو النجم الاو بريم نعوضها ب ان فوا الفلو فوا بيتيت ان، بالضبط، خاطر احنا باش نستعملوا والاوميغا الكونستانت، نعوضوها. نستعملوا الكونستانت هذيك اللي هي الكا هذه. دونك نرجع شوية. دونك الاو بريم قلنا هي ان، او بريم هي ان فوا الفلو فوا بتيت ان. دونك ان فوا الفلو فوا بتيت ان سور اوميغا اللي هي اوميغا ان هي 2 بي ان. عاد 2 شنو بي ان؟ ان 2 بي ان. ايه تتنحى الان والان، تقعد لي ان فوا الفلو سور 2 بي. ان فوا الفلو سور 2 بي هي هي نفسها الكا. كونستانت. باهي ما نساوش فما حاجة لأن فما الإية. اللي هو يلوج عليها ديجا. لا مش يلوج عليها. اون فا يعني اي هو يحب اكسبريمي يظهرها ولا هي اكرير إيجالا صحيح اون فونكسيون دو اي. باهي دونك نستنتجو من هذا انه الكوب الكترومغناطيسيك ايجال، دونك كوب الكترومغناطيسيك ايجال لا كونستانت هذه اللي هي الكا فوا اي. كا فوا اي. سي بون. دونك هذه واضح. هي او بريم ايجال كا فوا اوميغا، وهذه couple électromagnétique égale à K fois I. Avec K égale à شنو قلنا؟ N fois le flux sur سور 2 2 pi بي. اللي هي شنو في الكام تاعنا هذه؟ الكا هي couple électromagnétique كوب على الكوميونيتيك على الاي. الإي. donc couple électromagnétique على الإي. شنو l'unité نتاع الكوبل électromagnétique؟ وات. كوبل يا ولدي. نيوتن متر. نيوتن متر. والإي شنو l'unité نتاعو؟ امبير. أمبير. بلاي شوف باش نعمل حاجة ديما l'unité نحطو هكا كروشي. نسيت تاني ما حطيتش هكا. ديما لا مش صح. هكاكا. اي ديما. باهي. pour montrer que هذاك unité. باهي شنو اخر بعدها؟ دونك حبيت نوصل انه الكا نجم تاخذ اليونيتي هذه ولا اليونيتي هذه، يعني باش ترجع نفس الحكايه. اوكي. دونك كا باش تطلع لي كا باش تطلع في الكا هذايا سي نيوتن متر امبير موان 1. هذا هو. واضح. اوكي. خاطر قال لي ديجا كمل بريسيزي لي لونيتي امبلوي دون سي ريلاسيون. لا خلينا نشوف واحد اخر. اوكي باهي. عزيز. باهي هاي سيدي شكون توا؟ شكون ايمان. اذا كان ميكرو عندك يا ايمان علاش كتبتش؟ باهي خلينا نشوفو رنيم بعد نرجعو لايمان. اذا كان ايمان عندك رنيم سؤالك ما فهمتوش. اوكي ديجا. Monsieur,
مسيو هيكية في الأو بريم على الأوميجا علاش ما كتبناش طول علاش قعدت خاطر نحنا ديجا في البارتي الأولى كتبنا افيك كا إتيغالا ان فوا صحيح الفلو سور دو بي كلامك صحيح كلامك كاو صحيح ديك لا صحيح هذاك ممكن بون الحقيقة يعني خدمتها بشوية ما كنا نجمو نخدموها ديريكت خاطر حنا نعرفو الكاستيون اللي قبل انه بريم سور اوميغا هي نفسها الكا صحيح كلامك صحيح كاو ذاك هو مسيو شقول شنو نحب نسأل باهي إيمان تفضل إذا كان عندك إيمان الميكرو خاطرها زايد باهي حد آخر يا جماعة حد آخر بخلاف أحمد ومحمد وعزيز على خاطر هذوما شاركوا ورنيم بيان سور باهي نختار أني ريم ريم إذا كان موجودة ريم أمشي حلك الميكرو يا ريم باهي ريم تشوفوا أحمد ولا يحيى تسمع فيها شو مانيش فهمتو بورتون فسرته قبل برشا باهي إسراء ولا آية ولا باهي نشوفوا إسراء تفضلي إسراء إسراء تسمع فيها يا جماعة خفت باهي نشوفوا أمة الله أو موجودة أمة الله أمة الله عرفش نحلك الميكرو تفضلي تسمعوا فيها بالله حسيت مش حد يسمع فيها حد تسمع فيها علاش يعني علاش يعني نحل الميكرو وانتم ما تسكروا فهمتش باهي نشوفوا نرجعوا سيدي مسالش مشكل نرجعوا لمحمد ولا فادي تفضل فادي حليت لك الميكرو مسيو هاي تفضلي سلام مسيو هلا بك سي بون ما عاد عندك حس توا لا نقلت من الجملة باهي اوكي باهي قال لي مسيو. calculer la force Calculer. électromotrice E' et déduire la valeur de K de la relation E égale à K fois oméga. هي أول حاجة نحسب الفورس الإلكتروموتريس عندي U moins R fois I Voilà, donc E' égale à U moins RI. بعدها قداش ال U؟ تعطينا 4,0 باهي ال U 13,5 13,5 moins R اللي هي 0,1 fois I اللي هي 3. Donc E' تعطينا 4,05 مثبتة أي ليه انت لحظة تعمل مسيو فيه تخي مش عارف كيفاش تعمل. لا 13,2 Donc 13,2 أي غلط bien عملت sûr شنو اليونيتي نتاعها؟ فولت فولت صحيح باهي بعد قال لي déduire la valeur هو de قال K لي de اون la ديدويغ لا relation فالور دو كا égale à K صحيح بالضبط شحال نطلعوا الفالور دو كا الكا ايكال قداش احنا قلنا E' sur oméga صحيح دونك او بريم سور اوميغا احنا عندنا الفالور نتاع الاو بريم دونك تبقى كاين الاوميغا اوميغا قلنا هي اون راديان بار سكوند دونك نجمو نردوها 2 بي ان الان عطيها لنا اون تور بار مينوت دونك لازم نقسمها على 60 دونك نعمل الاو بريم اللي هي 13,2 sur l'oméga هي 2 بي
الان اللي هي 6000 هاي الان اي دونك 6000 sur 60 نقسم 60. voilà c'est bon قداش تطلع هذه 0,02. فماشي حاجة بعد الدو وبعد دونك الان إيجال زيرو. ب دونك الكا إيجال 0,021 l'unité متاعها شنو بكل شوية قلناها فولت سكوند راد موان 1. صحيح فولت سكوند راد موان 1 ولا تاخذ هذه واحدة منهم المفيد دونك فولت سكوند راد موان 1 سي بون هذا هو سي بون. جست لحظة بركة mais قال لي توا déterminer le moment TE du couple électromagnétique. ما هو عندي الكوبل الكترومagnétique بويسونس الكترومagnétique sur اوميغا. Voilà بالضبط دونك puissance électromagnétique sur oméga هكا ولا باهي مي احنا لنا قال لي توا باش نستعمل الحاجات اللي قبل هي ما هو بويسونس الكترومagnétique هي او بريم فوا اي. اي علاش ما نستعملش الحاجه نتاع قبل باهي انت توا تقول لي مسيو puissance électromagnétique عندك البويسونس électromagnétique الفالور نتاعها اي قداش اي ليه ما نحسبها. اي ما هي يعني او بريم دو فوا تال اي. فاسون صحيح او بريم فوا اي باش تقسمها على الاوميغا هكا ولا اي هتفهم فيها وعلاش نطولوا فيها ثنيه اوركو احنا باش نوصلوا للحكايه هذه اللي هي كوبل électromagnétique ايجال كا فوا اي هتفهم فيها خاطر انت باش تبدا بشوي بشوي تقول لي واضح. مسيو هي بويسونس الكترومagnétique سور اوميغا وبعد نعرفوا انه البويسونس الكترومagnétique هي او بريم فوا اي والاوميغا تعرفها انت قداش باش تقعد تعمل 2 بي ان سور 60 يعني تعمل في نفس الحكايه هذه هكا ولا واضح. اي دونك في بلاصه ما نقعدوا نعملوا هالشما هذا الكل وكجوج من هذيك الكل اللي ممكن انت توحل فيها وتقول من بعد يا اخي مثلا تقول لي تعمل او بريم فوا اي باهي من الفوق ملوطه عندك 2 بي ان سور 60 بون تنجم تحسبها تنجم تحسب حاسول تنجم تحسبها مسيو ساشون كو انت اعمل ما الكالكول عندكش الاو نتاعك بريم ديريكت تطلع. نو ساشون عندنا الاو بريم اما زايد يعني عندك موجود كل شيء فهمتني يعني انت كي تقول لي مسيو نعمل الحكايه ذي نعمل بويسونس الكترومagnétique سور اوميغا قاعد تطول في ثنيه احنا ديجا حاسبينها وحاسبين الاو بريم سور اوميغا قداش اللي هي الكا ونعرفوا ديجا من الكاستيون اللي قبل انه الكوب الكترومagnétique ايجال كا فوا اي دونك تي با اوبليجي باش تعاود من الاول وجديد ديمونستراسيون هذه فهمت واضح مسيو. كاو دونك نهبط شويه اللوطه دونك نكتبوا الكوبل الكترومagnétique ايجال كا فوا اي sachant que احنا ديجا عملناها قبل avec bien sûr الكا ايجال قداش قلنا 0,021. 0,021 bien sûr فولت سكوند راديو موان 1 اوكي ولا استناني لحظه مش فولت سكوند راديو موان 1 باش ناخذوها باليونيتي الاخرى تاع هذه كا فوا اي اللي هي نيوتن متر امبير موان 1 علاش باش ناخذوها هذه خاطر احنا باش نحبوا نطلعوا تي او الكوبل بالنيوتن متر. واضح. صحيح الكوبل بالنيوتن متر دونك لازم نستعملوا اليونيتي الثانيه اللي فيها الكوبل الكترومagnétique اللي هي نيوتن متر امبير موان 1 دونك 0,021 نيوتن متر امبير موان 1 sachant que راهو الفالور تقعد هي نفسها كلكو سوا لونيتي باش تستعمل هذه ولا هذه واضح خاطر زوز عندهم نفس الفورمول خلينا نقول ولا زوز يأديو لنفس الحاجة دونك دو فورمول ديفيرون avec deux unités différents يعني شنو يعني انه راهو لي دو اكسبرسيون يوصلوا لبعضهم
Donc les deux unités قد بعضهم كيف. B. Donc avec K égale à 0,021 Newton mètre ampère moins 1. Donc le couple électromagnétique إذا كان نحبوا نطلعوه هو شنو؟ Égal 0,021 fois 3. قداش تطلع هذه؟ 0,063 Voilà, donc 0,063 unités. نيوتن متر أمبير موان 1. هكا توا نيوتن كوبل متر هو نيوتن متر. احنا علاش حطينا هذه نيوتن متر امبير موان 1 باش كي تضرب في الاي اللي هي اون امبير تتنحى هذه تقعد كان نيوتن متر. فهمتني؟ واضحه توا الحكايه؟ هي واضح مسيو. باهي جوست نكمل معك هذه. قال لي اون ديدوير خاطر تبعتها. قال لي اون ديدوير لو مومون تي يو égale à TE moins TP du couple utile, sachant que le moment TP du couple de perte est égal à 6 fois 6 10 moins 3 نيوتن متر. 6 10 moins 3. شنو نحبوا نطلعوا تي يو. سهلة دي. تحسك ضعت. بورتون راهي بورتون عطاك كل شيء. من المفروض تعرف من المفروض ما يعطيكش هذه ما يعطيها لكش. المفروض ما يعطيهاش. فهمت شنو نقصد؟ هو عطاها لك الدوني اصلا يعني الفورمول اللي باش تخدم بها عطاها لك. قال لك طبقوا برا تي يو. هو قال لك لوج لي تي يو وقال لك راهو تي يو ايغالا كوبل الكترومagnétique مو كوبل دو بيرت. تتفكر من بكري وقتها سالني صاحبك قال لي مسيو اخي كيفاش باش نطلع بويسونس اوتيل؟ قلت له شنو يعني؟ تفكر شنو قلت له؟ قلت له هي لا بويسونس الكترومagnétique هكا ولا تزيدها بيرت كوليكتيف. مش تزيدها عاد تنحي منها البيرت كوليكتيف. تنحي منها البيرت كوليكتيف هكا ولا. وانت تعرف انه البيرت كوليكتيف هي شنو هي؟ تي بي فو اوميغا. وهذه شنو هي؟ بويسونس اوتيل هي الكوبل اوتيل فوا اوميغا زد. والبويسونس الكترومagnétique هي شنو هي الكوبل الكترومagnétique فوا اوميغا زد. اذا كان نحيو الاوميغا من كل واحده دونك باش ترجع لنا نفس الحكايه. فهمت؟ واضح. دونك احنا لنا اذا كان نحكيو على بويسونس نقولوا البويسونس اوتيل ايغال بويسونس الكترومagnétique موان بيرت كوليكتيف. صحيح ولا؟ بويسونس الكترومagnétique باش تنحي منها البيرت كوليكتيف باش تتحصل على بويسونس اوتيل. توا اذا كان نهبطوا بدرجه نحكيو على الكوبل اوتيل يعني عباره كأن كل واحده فيهم قسمتها على الاوميغا. هتفهم فيها؟ صحيح ولا؟ هي شنو هي؟ تعوض هذه تولي لي كوبل الكترومagnétique موا كوبل شنو هذه؟ شنو نسميوها؟ بيرت. كوبل دو بيرت تي بي. فهمت ولا الحكايه؟ يعني هو عطاها لك الدوني اصلا. من المفروض انه ما تتعطاش. من المفروض يعني انتم وحدكم تستنتجوا الحكايه دي. فهمتني؟ فسخ هذا كله اذا كان فماش كاستيون. فسخ سي بون. واضح مسيو فيها. حسيتك دايخ شويه. لا ونتبع فيك فيها. باهي. وفما حاجتين يا اما يعني ما فسرتش بالباهي ولا انت دايخ. احساس ممكن. برا سيدي نكملوا. لا دونك كوبل زوز لا باهي هذاك شنو نحبوا. دونك كوبل utile égale couple électromagnétique اللي هو 0,063 هذا اللي كنا نحسبوا فيه moins couple de perte. قداش الكوبل دو بيرت؟ الكوبل دو بيرت قلنا اللي ظهر لي تو ضغط فيه. فوالا قلت لك ضغط شويه راك. كوبل دو بيرت عطاها لك 6 fois 10. قال لك sachant que le moment TP du couple de perte égale 6 10 puissance moins 3. مانيش باش نبطوها شويه حسيتكم. 6 10 puissance moins 3. B
إيجال لحظة ليش تطلع هذه 0,063 moins 0,006 0,057. ok donc couple utile égale à 0,057 هيك ولا هي l'unité شنو نيوتن متر. نيوتن متر بالضبط نيوتن متر هذا هو واضح مسيو واضح. سي بون سي بون. ما عندكش أسئلة واضحة لا واضح مريك. اوكي بيه يعطيك صحة يا فادي عاد. بيه حد آخر حد آخر إذا كان فماش أسئلة بيه براء تفضل يا براء لا مسيو أهلا بك لاباس عليك الحمد لله باهي مسيو جاي نطلعوا البي يو ديجا نحنا عندنا الكوبل يوتيل مهم. مهم. البي يو تجي اوميغا فوا الكوبل Voilà, donc la puissance utile est égale couple utile fois oméga. Donc la puissance utile égale couple utile fois oméga. Avec oméga, bien sûr, c'est en radians par seconde. B. On a le couple utile, c'est bon. On est chez l'oméga. اي عندنا اعطيني l'oméga قديش ولا كيفاش؟ مي دو بي ان Depuis n. B. قل لي لنا الآن est-ce que هي en tour par minute ou bien en tour par seconde? سور 60 خاطر هي بار مينوت صحيح بالضبط. Donc puissance utile égale couple utile اللي هو 0,057 fois l'oméga اللي هي 2pi n sur 60. Donc 2pi fois 6000 sur 60. Ok. Donc la puissance utile égale قداش تلقاو هذه monsieur استنى monsieur علاش مش U fois I طول شنو هي اللي U fois I طول عزيز قال لي monsieur تو نرجع لك عزيز شو قلت لي قداش تلقاها 35,8 voilà donc 35,81 قالوا لي صحابك donc 35,81 81 شنو l'unité وات وات صحيت باهي شوف عزيز اقعد معنا لحظة وينك يا عزيز تفضل يا عزيزة شنو الحكاية فسر لي حل الميكرو عندك يا عزيز الو مسيو وي معك مسيو كاو واني غلط سامح باهي مش مشكلة مش مشكلة باهي هو قال لي مسيو بي او لازم تور بار سكوند بي او هيك توا يا اخي البي او هي تور بار سكوند لونيتي نتاعها لوميغا تحكي راديون بار سكوند هو اسمعني ركز معايا بالله لوميغا لازمها تكون راديون بار سكوند راديون بار سكوند لازم تكون راديون بار سكوند دونك انت باش تخليها راديون بار سكوند هاد لوميغا هذيا شو لازمك تعمل لازم كي باش تمشي للفورمول نتاعها اللي هي 2 بي ان هكا ولا يا باش نفسر لك حتى برك لنا لوميغا لازمها تكون اون راديون بار سكوند لازم تكون لونيتي نتاعها اون راديون بار سكوند لوميغا هي شنو هي الفورمول نتاعها هي 2 بي ان هكا ولا هذه اون راديون بار سكوند لازم هذه تكون اون تور بار سكوند اوكي علاش خاطر انت تضربها في 2 بي باش تولي غاديون
باش تولي اون راديون، وهي l'unité نتاعها تور بار سكوند، دونك تولي لك راديون بار سكوند. اون كا او نقول اون كا او هذه l'unité نتاعها تور بار مينوت، نحكي على الان، اذا كان هي l'unité نتاعها تور بار مينوت شنو تولينا؟ تولينا راديون بار مينوت، ما تساعدش، احنا لازمنا لوميغا تكون اون راديون بار سكوند، دونك لازم نقسم مع 60 باش تولي لي راديون بار سكوند. واضحه؟ باش تولي لي هذه كل راديون بار سكوند. واضحه تو الحكايه؟ باهي نكمل معك براء. قال لي on déduire le rendement du moteur en pourcent. La puissance utile c'est la puissance absorbée totale fois 100. fois 100 صحيت، نستنى فيك باش تغلط فيها، اما سي بون. دونك راديون en pourcent égale la puissance utile sur la puissance absorbée fois 100. Donc, rendement égale 35 lié à la puissance utile, donc 35,81 sur la puissance absorbée. قداش la puissance absorbée؟ 13,5 fois 3. حسبناها وين حسبناها بالله؟ puissance absorbée ضغط شوية رانية. puissance absorbée وين هي puissance absorbée؟ كيف ما حسبناهاش؟ puissance absorbée total. استناني لحظة. puissance absorbée totale. تفكرت. la puissance absorbée totale مش هي U fois I هكا ولا؟ اللي هي شنو في الكام تاعنا؟ puisque هي نفسها la puissance يعني شنو هي la puissance absorbée dans l'induit هكا ولا؟ ومعناش per joule dans l'inducteur. Donc la puissance absorbée totale هي نفسها la puissance dans l'induit اللي هي باش تكون شنو في الكام تاعنا هذا؟ la puissance absorbée. ماشي اسكو عطانا حاجة، استني لحظة لازم يعطينا حاجة نورمال مش هكاك. إلا إذا كان نمشيو نحسبوها نعملو U fois I. نعملو U fois I عاد فينا احنا نعملو U fois I وكاهو. U قداش الU 13,5 صحيت، دونك 13,5 fois I اللي هي 3. باهي حبيت نلوج قلت متطلعش خدمناها قبل ما حسبناهاش مش مشكلة. fois 100 دونك إيكال هذه قداش؟ 88. دونك 88 فيرغول قداش؟ ماشي فيرغول، لازم تلقى فيرغول نورمالمون. فيرغول 41 قول لي صحابك. دونك 41%. فوالا دونك هذا هو البورسنتاج ولا الروندمون اون بورسون. اوكي واضح توا؟ باهي سؤالي توا للجماعة الكل وتنجموا تجاوبوني في لي كومونتير. فماشي شكون خدم السيري اللي بعثتها لكم المرة اللي فاتت و خدمتوها؟ لا شوف باهي خدمتوها الكل لا؟ باهي مش الكل. باهي تحبوا نصلحوها المرة الجاية ولا لا؟ هذا هو سؤال. هو اسكو تحبوا نصلحوها المرة الجاية ولا لا؟ نصلحوها مش الكل مسيو. باهي يعني مش الكل خدمتوها. باهي مش مشكل، اللي ما خدمهاش يحاول يخدمها باش نجموا نصلحوها المرة الجاية. اوكي سي بون. باهي جست حبيت الحقيقة السيري هذه تبع الجروب ليكسيلون، اما الحقيقة سهلة على الاخر، حبيت نخدمها معاكم برا وكاو.
فوالا الأخرى أصعب في بالي. كملناها السيري هذه، فوالا كملناها راه يعني فيها شيء بالحق. على كل حال وين نلقاها مسيو؟ السيري هذه بعثتها لكم قبل السيونس بشوية الحقيقة، يعني ديريكت دوما خاطر ما كنتش مبرمج على أساس باش نخدم السيري هذه. قلت خلينا نرجع شوية لتالي خاطر فما جماعة ديجا مازالوا ماهوش فاهمينهم بالباهي. من المرة الجاية نحب إنه الناس كل تحاولوا تخدموا السيري الأخرى، فهمتني، باش نجموا نصلحوها إن شاء الله. بهي تو نبعثها لكم توا السيري مش مشكل، حتى إذا كان أما أني بعثتها راهو مش مشكل، نبعثها لكم توا. أوكي يا جماعة، جست لحظة برك نبعث لكم الكوريجي هذا والسيري هذه، استناوني لحظة. يعطيك الصحة يا براء. باهي بعثت لكم الكل، يعني بعثت لكم تاع اليوم، وبعثت لكم السيري نتاع المرة اللي فاتت. اوكي، دونك حاولوا تخدموهم، حاولوا تخدموها السيري باش نجموا نصلحوها المرة الجاية إن شاء الله. اوكي، يعطيكم الصحة يا جماعة، وكل عام إن شاء الله وأنتم حيين بخير، وإن شاء الله إن شاء الله نشوفوكم الاثنين إن شاء الله ناجحين يا رب. اوكي، السلام عليكم.